كان القراء في زمن الصحابة كانوا يقرؤون بمئات الآيات في الركعة الواحدة، وكان الناس يعتمدون على العصي من طول القيام، وكانوا يقرؤون القصة كلها قصرت أم طالت، وما كانوا ينصرفون إلا مع الفجر. وذكر ابن رجب رحمه الله أن بعض السلف كان يختم في قيام رمضان في كل 3 ليال، وبعضهم في كل 7، وبعضهم في كل 10. قال: وكان الأسود يقرأ في كل ليلتين من رمضان، وكان قتادة يختم في كل 7 دائما، أي طول السنة، وفي رمضان في كل 3، وفي العشر الأواخر كل ليلة. وكان للشافعي 60 ختمة في رمضان يقرأها في غير الصلاة. كل يوم كم ختمة؟ ختمتين. هذا خيال بالنسبة لنا. وكان الزهري إذا دخل رمضان قال: إنما هو تلاوة القرآن وإطعام الطعام. وكان مالك إذا دخل رمضان نفر من قراءة الحديث ومجالسة أهل العلم وأقبل على تلاوة القرآن من المصحف. وكان الثوري رحمه الله إذا دخل رمضان ترك جميع العبادة وأقبل على قراءة القرآن. وكان زبيد اليامي إذا دخل رمضان أحضر المصاحف وجمع إليه أصحابه يقرؤون بالليل والنهار. فرمضان أيها الأفاضل شهر المجاهدة والمصابرة وحفظ الجوارح والمنافسة في الخير من أول ليلة. قال النبي عليه الصلاة والسلام: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومرضت الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، وينادي مناد: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة. ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة.